بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله أمانة من عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار
القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله أمانة من عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله العلي العظيم